الأحلام التي نشاهدها أثناء النوم قد تكون رائعة ومثيرة، وقد تكون مرعبة ومخيفة أو غريبة لا يمكن فهمها. ولا نزال نعلم إلا القليل عن عالم الأحلام وما الذي يحدث بالضبط ونحن نحلم. هناك من الحقائق التي اكتشفها الباحثون والعلماء في مجال الأحلام، والتي قد لا يعرفها أغلب الناس. لا يوجد أحد لا يحلم، من النساء أو الرجال أو حتى الأطفال الرضع. وقد وجد الباحثون أن الإنسان يحلم أكثر من مرة في الليل الواحد، وكل حلم يستغرق من 5 إلى 20 دقيقة. وخلال حياة الإنسان مجموع ما يعيشه الفرد داخل الأحلام يصل إلى 6 سنوات من عمره. يتم نسيان نسبة حوالي 95% من الأحلام بمجرد الاستيقاظ من النوم. والسؤال: لماذا أغلب أحلامنا لا يمكن تذكرها؟ بحسب النظريات العلمية، فإن التكيف الدماغي في فترة النوم يختلف عنه في ساعات اليقظة، ولذلك فالتغير في عمل المخ أثناء النوم لا يسمح له بأن يشغل الذاكرة بالطريقة نفسها أثناء اليقظة، وبالتالي تضعف عملية تخزين المعلومات ويصعب استدعاؤها بعد اليقظة. تبين أنه حتى لو أن 80% من الأحلام تكون ملونة، فإن هناك نسبة ولو ضئيلة من الناس تحلم بالأبيض وأسود فقط، فالأحلام لا تكون كلها ملونة. وجد الباحثون اختلافات بين محتوى الأحلام عند الرجال والنساء، وقد بيّنت الدراسات أن الرجال يحلمون أحلاماً عنيفة أكثر من النساء، بينما أحلام النساء غالباً ما تكون أطول وتكثر فيها الشخصيات وتتنوع بخلاف الرجال. وبخصوص الشخصيات التي تظهر عادة في الأحلام، فإن الرجال يحلمون غالباً بالرجال مثلهم ضعف ما يحلمون بالنساء، في حين أن المرأة تحلم بالجنسين بشكل متعادل من دون طغيان أحدهما على الآخر. غالباً ما يستطيع الطفل تذكر تفاصيل الكابوس عقب الاستيقاظ من النوم بشكل دقيق جداً، وهذا ما يجعل العودة للنوم بالنسبة له صعبة، ويكون الطفل حينئذ متيقظاً بشكل شديد ومظهره يشير إلى القلق والتوتر. حقيقة تعد حالة الكوابيس حالة شائعة، ولا توجد دراسة شاملة تحصي نسبة انتشار الكوابيس بين الأطفال، ولكن تشير الدراسات إلى أن 10% من مجموع الأطفال يعانون من ظاهرة الكوابيس بشكل مستمر أو متقطع. أكثر الفترات التي تشيع فيها الكوابيس عند الأطفال هي في عمر المدرسة الأولى، وخاصة بين 6 و8 سنوات، ويخف تواترها عقب ذلك في معظم الحالات مع تطور الطفل من الناحيتين النفسية والاجتماعية. الراجح عند العلماء أن الحيوانات تحلم مثلنا تماماً،
فالحيوانات مثل البشر تمر بمراحل النوم المختلفة إلى أن تدخل في حالة النوم العميق. في دراسة حول الغوريلا مثلاً تم تعليمها لغة الإشارة كوسيلة للاتصال، وفي مرحلة معينة فإن الإشارات الصادرة عن الغوريلا أثناء النوم أعطت دليلاً على أنها تحلم. هناك ما يعرف بالحلم النقي، ذلك الذي تشعر داخله أنك تحلم وتعرف أنك لا تزال نائماً وأنك لم تستيقظ بعد. وفي مثل هذا النوع من الأحلام يمكن التحكم في المحتوى أو توجيهه. ونجد أن ما يقرب من نصف البشر يعيش على الأقل واحدة من تجارب الأحلام النقية في حياته، وهناك من لهم القدرة على العيش في الأحلام النقية مرات متكررة. لفترة تصل إلى أكثر من 40 سنة قام العالم كالفين هول بجمع أكثر من 50,000 حلم لطلبة الجامعات فيما يعرف ببنك الأحلام. وقد توفي هول سنة 1985، وظهرت نتائج بحثه في التسعينات حيث كشف عنها تلميذه ويليام دومهوف، وتبين من خلاله أن مختلف المشاعر تظهر في الأحلام من الفرح والسعادة إلى الخوف، لكن أغلبها هو القلق والمشاعر السلبية، تلك التي تطغى في عالم الأحلام. العميان يحلمون أيضاً، في حين أن الذين يفقدون الرؤية دون سن 5 لا تكون لديهم أحلام بصرية في كبرهم، أي أن ذاكرتهم البصرية في الحلم 0، إلا أنهم يستمرون في الحلم. فبغض النظر عن مسألة الرؤية، فإن أحلام العميان معقدة وحية تماماً كالمبصرين. وبدلاً عن الأحاسيس البصرية، فإن أحلام العميان تتضمن معلومات تتعلق بالحواس الأخرى كالسمع والذوق والشم واللمس. هناك مرحلة تسمى النوم المتعمق، تلك التي يحدث خلالها الحلم، وهي واحدة من 5 مراحل للنوم. في هذه المرحلة يحدث أن العضلات الإرادية للجسم تتوقف تماماً. يحدث ذلك ببرمجة من الدماغ ليحمي الإنسان من أي تصرف أو حركة وأنت تحلم ما يعرضك للخطر، لأنه يحدث أحياناً أن تقوم بنقل ما تعيش في الحلم إلى تصرفات خارجية يشكل ذلك أذى لك أو لمن حولك. وفي بعض الأحيان فإن هذه الحالة من توقف العضلات ترحل لما بعد النوم لمدة قد تصل إلى 10 دقائق، ما يعرف بشلل النوم. فإذا حصل معك مرة واستيقظت من حلم مزعج لتجد أنك غير قادر على تحريك أطرافك، فإن الخبراء ينصحون بعدم الهلع، فهي لن تستمر سوى دقائق معدودة وتنتهي قبل أن تعود العضلات للسيطرة الطبيعية على الأوضاع. كذلك فإن مسألة الخروج عن هذه الحالة أثناء الحلم تحدث مع البعض، حيث يبدأون في الحركة أثناء النوم وربما تعريض أنفسهم والآخرين للخطر.
حتى لو أن تجاربنا الشخصية هي التي تتحكم في الأحلام، إلا أن الباحثين لاحظوا أن هناك مواضيع محددة تتكرر بين البشر من مختلف الثقافات. فمثلاً كثير من الناس في العالم يحلمون دائماً بمواجهة المخاطر كالسقوط من أماكن عالية أو يتعرضون للهجوم أو المطاردة. كذلك من الأحلام المتكررة الأحداث المدرسية، التجمد، عدم القدرة على الحركة أو الوصول المتأخر والطيران. صنف العلماء أنواع الأحلام في علم النفس إلى عدة أنواع، منها أحلام اليقظة، وهي الأحلام التي تحدث بين حالة اليقظة الكاملة وبداية النوم، وغالباً ما يكون ذلك عندما يسرح المرء بخياله وينفصل تماماً عن الواقع المحيط به. الكوابيس هي الأحلام المخيفة والمفزعة، وتعد من أكثر أنواع الأحلام في علم النفس شيوعاً. وقد فسر علماء النفس حدوث الكوابيس بالضغوط النفسية التي يعيشها الإنسان، مشيرين إلى أن المرضى النفسيين والأفراد الذين يعانون من الاكتئاب معرضون لرؤية الكوابيس أكثر من غيرهم. أحلام الشفاء هي الأحلام التي تنبئ الشخص بإصابته بمرض معين، بحيث يكون هذا الحلم بمثابة رسالة تحذيرية من الجسم إلى الدماغ. وغالباً ما تكون هذه الأحلام حقيقية، وعلى الفرد أن يوليها اهتمامه قبل أن تتفاقم المشكلة الصحية لديه. الحلم في العادة يكون من هواجس النفس وسيطرة الوساوس على الإنسان في سكناته وحركاته، في حين أن الرؤية تنبع من الخواطر الإلهية والتجليات التي يهبها الله لمن اصطفاهم من الخلق. وما يراه النائم 3 أقسام: حديث للنفس، وهذا الحلم الذي يأتي من الشيطان، أو الرؤيا التي هي من عند الرحمن. الرؤيا 3 أنواع، كما جاء بحديث الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم، حيث قال: الرؤيا 3، فبشرى من الله، وحديث النفس، وتخويف من الشيطان. فإن رأى أحدكم رؤيا تعجبه فليقص إن شاء، وإن رأى شيئا يكرهه فلا يقصه على أحد، وليقم يصلي. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. فالحلم إذن يختلف عن الرؤيا، فالرؤيا هي مشاهدة النائم لأمر ما محبوب لديه، وهي من عند الله، وقد يراد بها تبشير بخير أو التحذير من شر أو مساعدة وإرشاد، ويجب أن يحمد الله تعالى عليها، وأن يحدث بها الأحبة دون غيرهم. ولكن قد يكون ما يراه النائم ليس برؤية ولا حلم، وإنما هو حديث النفس، ويسمى بأضغاث الأحلام، وهو عبارة عن أحداث ومخاوف في الذاكرة والعقل الباطن يعيد تكوينها مرة أخرى أثناء النوم، فلا يجب الالتفات إليها إلا من باب معرفة النفس. وفقاً لدراسة نشرت في عام 2014
في مجلة عن النوم، تؤثر الكوابيس تأثيراً عاطفياً أقوى بكثير من الأحلام المزعجة التي لا تؤدي عادة إلى الاستيقاظ المفاجئ مثل الكوابيس. فليس بالضرورة أن يكون الخوف هو سبب للكابوس، فقد وجدت الدراسة أن الحزن والشعور بالذنب والارتباك والاشمئزاز هي بعض من المشاعر التي استمرت مع المشاركين في الدراسة بعد أن أيقظتهم الكوابيس. ووجد الباحثون أن أولئك الذين لم يسمح لهم بالحلم أثناء النوم أصابهم التوتر والقلق والاكتئاب والصعوبة في التركيز، وأيضاً الزيادة في الوزن والاتجاه إلى الهلوسة. تشكل الكوابيس أزمة لبعض الأشخاص، ولكن العلاج السلوكي المعرفي يكون فعالاً مع معظم أنواع الكوابيس. وأفضل طريقة للتعامل مع الكابوس هي تصحيح المشكلة التي ترتبط به. فعلى سبيل المثال، تدوين الأحلام في دفتر يومي يساعد في تحديد سبب حدوث الكابوس، كما أن إعادة تدوين هذا الكابوس مرة أخرى يمكن أن تكون وسيلة فعالة لتدريب اللاوعي للتفاعل بشكل مختلف في المرة القادمة التي يحدث فيها هذا الكابوس. في النهاية، إذا كنت مهتم بالأحلام أو الكوابيس وترغب في معرفة المعنى وراءها، إليك بعض النصائح. احتفظ بدفتر ملاحظات وقلم بجانب سريرك، وسجل حلمك أول شيء كل صباح، واكتب أي شيء تتذكره من هذا الحلم وكيف جعلك تشعر، حتى لو كنت لا تتذكر إلا معلومات عشوائية منه. سجل هذه الأحلام دون إصدار أي أحكام على نفسك، فالأحلام قد تكون أحياناً غريبة وقد تتعارض مع المعايير الاجتماعية، لذلك حاول عدم الحكم على نفسك بناءً على أحلامك. أعطي كل حلم عنوان، فهذا قد يساعد إذا كنت ترغب في الرجوع إلى حلم ما. وفي بعض الأحيان يمكن أن يلفت العنوان نظرك إلى السبب وراء هذا الحلم أو ما يدل عليه هذا الحلم. يتعامل البعض مع عالم الأحلام باعتباره مجرد انعكاس للاوعي وما يدور في العقل الباطن، ولكن بالنسبة للبعض الآخر يعتبرونه ما يرونه في الأحلام أكثر من مجرد انعكاس للاوعي، ويستمدون منه الرموز والإشارات، ويعتبرونه عالماً معقداً كل ما يحدث فيه له دلالة. وهو ما يجعلهم يهتمون أيضاً بتفسير أحلامهم والبحث عن معنى لها. وعند التفسير لا بد من مراعاة ظروف الرأي، لأن الرؤية تختلف من شخص لآخر، وأيضاً سياق باقي الرؤية، لأن المنام يكمل بعضه البعض، ولكن توجد بعض الدلالات غير المحمودة ويدل معناها في الغالب على الأمور السيئة. لذلك عليك إن رأيت هذه المنامات لا تحدث بها أحداً، تبعاً لسنة نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. تظل كيفية أو أسباب حدوث الأحلام غير معروفة، وتشير بعض النظريات إلى أن الأحلام تساعد المخ على معالجة المعلومات التي حدثت أثناء اليوم،
وأيضاً الاحتفاظ ببعض الذكريات. ويعتقد آخرون أن الأحلام لها معاني رمزية ويمكن استخدامها للتنبؤ بالأحداث في المستقبل. لكن لا يزال هناك علماء آخرون يعتبرون الأحلام والكوابيس مجرد أنشطة عشوائية غير مترابطة وليس لها أي معنى، وأنها وسيلة للمخ للتخلص من توتر اليوم ومساعدة للإنسان على التكيف مع أحداث الحياة.